بسم الله، الكل ما بحب يعمل اي حوادث، ما حدا فينا بحب الحوادث، بس شو هي اكثر الاسباب اللي بتؤدي لحوادث، خاصة اذا كان يعني نحن بنحكي الحوادث اللي عند الجسر؟ في عندنا نوع من انواع ال design بال transportation، شيء اسمه clover leaf design. هذا النوع من انواع الجسور اللي احنا شايفينه نحن بنسميه clover leaf interchange. دراسات عن هذا ال interchange قديما وحديثا يعني بتقول انه هو مش كتير او عنده مساوئ، منها انه الخط الاصفر اللي جاي من السيارات بده يدخل على الجسر وبده يكمل شمال، اما اللي على الجسر already اللي هو الخط ال pink بده يروح يمين. هاي الظاهرة نحن بنسميها weaving. weaving معناه انه نحن كأننا عم نرسم X بالشارع، يعني كان ال interchange هذا عم بقول لك اعمل حادث. طبعا هاي احدى مساوئ ال clover leaf، ومش بس هيك، وبيعمل احيانا زحمة او غالبا ما بيعمل زحمة كثير. هلا designs من ال clover leaf advanced يعني بتخفف هاي المشكلة او حتى احيانا بتعدمها. كان الهدف من هذا الفيديو توصيل هاي المعلومة لل fresh graduate engineers وحتى الطلبة اللي بياخذوا transportation وهالاشياء، حتى يعني يكونوا بس واعيون على هالمشكلة ويتجنبوا هذا الشيء بال design تبعهم بالمستقبل. يعطيكم العافية.